السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه وبعافيه. كما راكم تشوفوا جبت لكم اليوم وصفه ويعني وحلوه اللي تقطع كمية كبيرة، وفي نفس الوقت تجي بنينه وتجي présentable الحطه تاعها والذوق ما نعاود لكمش، اللي هي gâteau Mars. Gâteau Mars كما نعرفوا يجي بالشوكولا و glaçage نتاع الفيريرو. هنا جبتها لكم بالشوكولا البيضاء و noix de coco. هنا نفوتوا للمقادير وطريقه التحضير. عندي 125 غرام تاع المارغرين، عندي زوج صفار وحبه بيض كاملة. هنا عندي نص كاس نتاع زيت، نص كاس سكر رطب. هنا عندي درت ملعقة ونصف نتاع الكاكاو noir مع ملعقة كاكاو البني باش يجينا بنين وفي نفس الوقت ذوق نتاع الشوكولا. وعندي زوج مغارف نتاع المايزينا وكيس خميره الحلوة والفرينه غرفيه. هنا نحطو كاكاو والبيض والزيت والسكر الرطب. هنا نسيت باه نقول لكم في المقادير كاس نتاع الكاوكاو، عفوا نص كاس نتاع كاوكاو محمص ومطحون، يعني مطحون مليح ماشي poudre، mais ما تخلوش هكا خشين. هنا جيت حطيت الكاوكاو بعد اللي ضربت كامل المواد الا المايزينا والخميره الحلوة والفرينه نخلوهم في الاخير. هنا ضربت الخليط حتى اللي ولا لي pommade. من بعد نجي نحط له المايزينا والخميره الحلوة ونحطو نلمو بالفرينه. هنا البنات لازم تكون الفرينة ناشفة على تاع الصابلي، ما تخلوهاش جارية و en même temps ما تنشفوهاش وما تفوتوش الغرفيه نتاع الفرينة. الا الفرينة تاعكم ما تشربش البنات، الا شتو مازالت العجينة تلاصق زيدوا لها ملعقة ولا زوج فقط، لانه راح الكاكاو ينشف ويتقلص معاكم. هنا نفوتو هاد العجينة غادي نقسموها على نصفين. هذا النصف اللي غادي نستعملو فيه هاد الشوكولا مينا اللي قطعتها قطع يعني صغار بزاف، ديت قيس ست اطراف نتاع الطابله الشوكولا، ما ديتش طابله كاملة. هنا عندي même pas 10 mille نتاع الجوز نتاع القرقاع. هنا كيما راكم تشوفوا قسمت العجينة تاعي على زوج، النص راح ندير فيه الشوكولا، ركزوا مليح البنات، والنص الاخر راح ندير فيه الجوز. Voilà، هنا ندخل هذاك الجوز كيما راكم تشوفوا في la pâte نتاعنا ونخلوها على جهة. هاد la pâte اللي راح ندير فيها مربعات، راح ندير بها مربعات. والعجينه اللي درت فيها الشوكولا اللي هي الوصفة الحقيقية نتاع gâteau Mars، دخلنا فيه هاد الشوكولا نتاع الطابله، راح نديرو بها صبيعات. هنا اللي درت فيها الجوز، كيما راكم تشوفوا ديت كمية شوية قل من تاع اللي راح ندير فيها صبيعات. هنا باش نوريكم بلي تقدوا هاد العجينة ونخرجوا منها النوعين نتاع الكاطو. هنا جيت حليت بسمك 1 سنتيمتر. شوفوا الجوز راه يبان من الحلوة نتاعنا و même يعطيها واحد le goût كارثة. هنا كيما راكم تشوفوا نروحوا مع العجينة تاعنا تدريجيا كيما ولفتكم في les sablés. هادوك les chutes نطموهم ونروحوا نجيبوا شوية من العجينة جديدة نحطوها فوق les chutes ونحلو كلش، فهمتوا؟ نحلو كلش ونستعينوا بهادو les sachets هادو. شوفوا كيفاش حليتها مربعات على حجم 1 سنتيمتر، ما ترقوهاش كيما من غادي نديرو حبه في حبه، هذه حبه وغادي تقعد كيما هكا نطلوها. هذه هي البنات. شوفوا هنا الصبيعات ديروا حوالي 20 غرام الا بغيتو الحبة تجيكم صغيرة، والا بغيتوها يعني تجيكم بحجم شوية يعني متوسط ديروها 22 غرام، 23 غرام. شوفوا الطول قيسوه على 3 صباع، صاي فهمتوني البنات؟ 3 صباع هذاك هو الطول تاعه. هنا شوفوا كيما هكا درت على ال gâteau، toujours les sablés ديروهم على ورق الطبخ ودخلوهم للفرن على 180 درجه 10 دقائق ربع ساعة. خرجوا الكاطو نتاعكم وشعلوا عليه الفوق بطبيعة الحال شوية غير ينشف فقط. هنا عندي شوكولاتة دا البنات، ديت حوالي 400 غرام ولا 350 غرام نتاع الشوكولا، ذوبتها على حمام مائي ودرت لها زوج مغارف نتاع الزيت هنا باش نقلاصو بها هاد الحلوة نتاعنا. هنا نخلو شوية باش نجو نديرو بها نلصقو بها الحبات نتاع البندق. شوفوا الحبات نتاع الكاطو كيفاش طابو. هنا نبدا معاكم هاد الشكل هذا نتاع المربع، هادو بنفس العجينة. هنا حطيت كمية نتاع ال noix de coco نتاع جوز الهند. هنا ذوبت الشوكولا. البيضة، شوية تفاتلي. البنات ما تخلوهاش هكا حامية وتحطوها مع جوز الهند، ما راحش يعني تجي حاكمه روحها. ومين تشوفوا تاني الشوكولا شوية جمدت معاكم، عاودوا عادي حموها شوية شوية، دفوها على حمام مائي وعاودوا ولوا glacer بها. هنا كما راكم تشوفوا الطريقة والصورة يعني راهي واضحة جدا. هنا كما راكم تشوفوا ن glacer، نخبط بالفرشيطه الحبة تاع الكاطو تهود لي منها الشوكولا، وندخل يدي كشغل راني نفض في الحبة. ما لازمش تقيسوها بيديكم، ما توشوهاش نهائيا بيديكم، اعرفوا كونوا خفاف البنات، دخلوا غيسوا يديكم كامل. شوفوا هنا تفهموني، هنا راني دخلت يدي كامل تحت الحبة ما توشيتهاش، وقعدت كيما هكاك شغل راني ن bomber فيها في هذاك ال noix de coco. هنا كيما راكم تشوفوا الطريقة واضحة يعني 100%. هذه هي البنات، ان شاء الله تكونوا فهمتوني ويعني ويكون الشرح تاعي شوية مفهوم. هنا بعد اللي glacيت، كيما راكم تشوفوا بعد اللي glacيتها هنا بالخف تنشف معاكم، ما راحش تدي وقت بزاف. ديت شوية شوكولا نتاع اللي بقات لي. هنا نجو نديرو نقيطات، زوج نقيطات باش نحطو هذاك يعني الحبة تاع البندق قسمتها على نصفين. هنا هذوك النصفين نحطوا لهم يعني كيما هكا زوج قطرات نتاع الشوكولا باش نلصقوا بهم هادوك النصفين نتاع البندق. هنا الديكور يبقى اختياري، يبقى عندكم، ما عندكمش البندق عادي البنات خلوها غير ب noix de coco، وراح نحطوها في les caissettes نقوها تجي يعني الحبة بالطبع. هنا التزيين هذا خفيف simple، ما بغيتش ندير لكم la feuille d'or، ما بغيتش ندير لكم الورقة الذهبية، كانت عندي mais خليتها لكم كيما راها هكا باش يكون نوعا ما اقتصادي، والتزيين نتوما وشطارتكم ونتوما والذوق نتاعكم. هنا شوفوا البنات النتيجة اللي تحصلت عليها. شوفوا هنايا الكمية نتاع 125 غرام عطاتني كمية معتبره حتى يدي يعياو البنات من التكوار، سواء من هذيك اللي قطعتها مربعات ما ديتش كمية كبيرة كيما كنتم تشوفوا، عطاتني كمية واللي ديتها يعني الكمية الكبيرة اللي خدمتها صبيعات، يعني عطاتني خير وبركة. هذه غير في 125 غرام البنات نتاع المارغرين. كاين بزاف بنات اللي يقولوا لي علاش هذا التعب كامل وهذا الزواق وهاد الطيحه والنوضه غير على جال 20 حبه ولا 30 حبه. انا اصلا راني نعطيكم البنات هاد المقدار نتاع 125 غرام غير باش تجربوها وتحطوا يديكم عليها وتنجحوا فيها. شا من بعد نولوا نكثروا هذيك اللي درت لكم 125 غرام، نتوما روحوا ديروها 250، واللي درت لكم نص كاس نتاع الزيت ديروا كاس ناقص زوج صباع نتاع الزيت، يعني حاجة باينة. هذه هي البنات، نبغيكم تفهموني ويعني من الطريقة نتاع الشرح نتاعي. هذه شوفوا البنات كيفاش جات noire من الداخل ومن برا بيضة. شوفوا كيفاش ما شاء الله جات البنه تاعها روعه، top du top، surtout ال chocolat نتاع مينا وهذيك ال quantité الصغيرة نتاع الجوز جاي يتفتت البنات. ما تشوفوش الشوكولا هكا تقولوا جا حلو، جا شوفوا ال goût تاعه في المعتدل. وكاطو مارس البنات راني حاطته لكم في القناة كذلك، يقطع كمية معتبره الا عييتوا البنات من يديكم التكوار. 250 غرام تاع المارغرين تعطيكم خير وبركة. هنا قبل ما ننسى البنات شحال تعطيني 125 غرام؟ تعطيني 68 حبه. هذه هي البنات، صحة رمضانكم وصحة فطوركم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.